السلام عليكم اصدقاء، اخوان ديالي، كنتمنى كلشي يكون على خير وبخير. هاد النهار جيناكم بواحد الموضوع جديد، الا وهو شرح اسم مناضل في الاحزاب المغربية. هاد الاسم هذا اصطنعوه السياسيين الواعرين اللي كيعرفوا من اين ياكل الكتف. هاد الاسم هذا داروا له واحد التعكيره وواحد التسويكه وسماوه به المناضلين في الاحزاب، وهو اسم غير كيدوخو عليهم به. علاش؟ باش يخليو الناس ديما تابعينهم، ديما مع جنبهم، ديما كيقول لك انا مناضل في هذا الحزب الفلاني وانا مناضل في هذا الحزب الفلاني. والحقيقة الشعب المغربي ما خصوش يكون متحزب في خطره، ما صلحناش حنا نكونوا متحزبين، لقاش حنا ماشي عندنا واحد العقلية د الانتخابات بحال الناس الواعرين، بحال الناس المتقدمة، الشعوب المتقدمة اللي الناس كيعرفوا اش كيديروا ما كيتحزبوش. نعطيكم الدليل في بعض الانتخابات الدولية، نعطيكم مثال غير في الميريكان، في اخر انتخابات دازت في الميريكان، الناس كيكونوا تاجهين لواحد الحزب باش كيكون عندهم واحد البرنامج انتخابي كيقولوه، داك البرنامج ديالهم كيسطروه وكيحطوه. داك البرنامج ما عندهمش فيه بزاف بحالنا حنايا، كيطير لك الورقة مكتوبة من هنا ورقة يوقع وما كتعمر، وكتولي عاوتاني يعمروها من هنا وكتشيط لهم الهضرة، لحقاش غير الهضرة الخاويه. الا وليتي قلتي له لذاك المرشح غير قلنا داك البرنامج ديالك عاودوا لنا بالهضره، تلقاه ما عارفوش ما حافظوش، كيعطي المكتبة وكيقول له المهم غير عمر. غير ما لقاوش كيديروا يزيدوكم واحد الجمل اللي غيورقوها بزاف، اللي هي الرجوع الحبيب للحبيبه. هذه كينساوها ما كيديروهاش، ممكن يتفكروها غيديروها لكم. وشعب مكلخ ما عندنا ما نديرو له، ماشي كلشي دوك الناس اللي متحسبين، ماشي كلشي، وغيديروها لكم وغتيقوهم، والبشر غينوض كله يمشي يجي يرد الحبيبة ديالو والحبيب ديالو، وغينوضوا يمشيو مع داك الحزب. الناس الواعرين كيكونوا كيميلوا لواحد الحزب اللي كتكون عاد بدات الحملة الانتخابية، من بعد ما كيديروا واحد المناظرة بيناتهم، بين دوك الجوج الاحزاب، دوك الجوج الرؤساء، وكيعطي هذا الكلمة ديالو هذا الكلمة ديالو، وكيولي كلشي كيتغير في ديك المناظرة، حقاش كيشوفوا داك السيد عنده حلول د البلاد احسن من هذاك. وإلا قالوها، الا قال داك البرنامج ديالو كيحطو كيوفي به، بحال ترامب فاش حط البرنامج ديالهم قال لهم اول حاجة الحدود غتسد مع المكسيك وغنهجروا الحراقه اللي تمايا. اول ما نجح، اول ما شد الحكم، اول حاجة دارها هي داك الحراقه خرجهم والعالم ساق الخبار، وفا بالبرنامج ديالو. حنا كي قلت لكم كيحط البرنامج ما حافظوش حتى هو، والشعب ما كيتابعوش على ذاك البرنامج ديالو. ولكن ماشي الشعب اللي كينتخب ولا الشعب اللي كيدير الحملة، ولينا كنشوفوا واحد الحملة مغايرة على الحملات زمان اللي كانوا فيها الرجال، اللي كانوا الناس تابعين داك الحزب، جدودنا اللي داخوا عليهم بداك الكلمة د مناضل، والوالدين ديالنا مازال تابعينهم شي شوية د المرهقه. دابا في هذا الوقت هذا كانوا كيتبعوا الحزب كما كان نوعه، واخا ما كيدير حتى شي حاجة، كتجي الانتخابات الاخرى كيبقى هو مع الحزب. كي كيديروا بعض الناس دابا، الناس كيحسبهم راسهم قاريين واعيين وكيعرفوا. وفي التالي كتلقى واحد قاري وعنده اجازه ولا licence وكذا، وكيحسب راسو هو طنبينير في القرايه، تابع واحد شفار عنده شوية د الفلوس وكيحسب راسو مناضل معاه. هادشي ما خصوش يكون، حنا ما خصناش نتحزبوا. وشكون هما الناس دابا اللي ولاو كيقودوا هاد الحملة الانتخابية ديال هاد الشفاره؟ ولينا كنشوفوا واحد الحملة في شكال مبدله على الحملات القدام، هما موالين التخاصر في وجههم وفي يديهم، هما اللي ولاو كيقودوا لنا الحملة الانتخابية تاع داك الرئيس. وشي عاهرات تا هما كنشوفوهم مقدمين في الحملة الانتخابية، هما اللي كيفرقوا الاوراق، هما اللي كيهضروا، هما اللي واش هاد السيد، هاد الانسان هذا اللي جايب هاد الناس هذا، واش فيه الخير؟ جابوا لنا الشفاره وطلعوا لنا شفار، وطلعوا لنا واحد في المقاطعة رئيس سكيري كيدير حتى حاجة، جالس عنده الفلوس، حافظ على الاملاك ديالو من الضرائب وجلس، ما كيدير حتى حاجة، ما زادنا حتى حاجة في هذه المنطقة هذه. وتابعينه واحد البياضق اللي واحد الطائفة مساكينه ترجات فيهم الخير، وقالوا هاد الناس ولاد الحومه غيديروا لنا، صدقوا غير بياضق، كيطبلوا غير على راسهم، كيبوقروا غير على راسهم. اول ما داروا هي بطاقة الانعاش، فرقوها على العائلات ديالهم، اللي عطاها لخالته، اللي عطاتها راجلها، اللي دبر على عباد الله. المهم هادو هما الضريبة حنا كنأديوها ديال الناس اللي تبعوا دوك المشرطين وتبعوا دوك العاهرات اللي قادوا الحملة نتاع هاد الحزب اللي دابا راه هو اللي شاد المقاطعة. حنا كنعانيو منهم دابا، هما مخبعين كيقدوش حتى يخرجوا يقولوا لهم اللهم هادشي منكر. انت غير هاد النهار جوج الفيديوهات شناهم، بن سوده غارقة ازبال ولا من يحرك ساكنة. ما يقدوش حتى دوك البياضق اللي ناجحين، دوك المرشحين اللي نجحوا اعضاء، ما يقدوش يهضروا مع دوك الناس، لحقاش ما يقدوش عليهم، واكلين معاهم وشاربين معاهم. ونزيدكم واحد الحاجة اللي خص كل شيء يعرفها، الناس اللي باغيين يخدموا ما كيزيدوش، والناس ديال المنطقة بصح ما كيزيدوش، اللي عندهم الغير على هذه المنطقة هذه وبصح باغيين يخدموا فيها وباغيين لها الخير. ودوك الناس د بن سوده كيحاربوهم بوسائل الطرق، لحقاش ما عندهم ما غياكلوا معاهم. الناس باغا تخدم، باغا تزيد تخدم، والناس كتحاربهم، واللي باغي يسرق واللي باغي يشفر واللي باغي يبوقر هما الناس اللي كيزيدوا معاهم وكيضحيو معاهم. المهم هذه واحد الخلاصة نتاع هاد، شرحنا بعض النقاط وشرحنا هاد الاسم ديال المناضل في الاحزاب. هاد الاسم هذا ما خصوش يبقى، هذا راه غير كيدوخوا عليكم به باش انت ديما تبقى تابعهم. مناضل شنو؟ اش من مناضل؟ قول له هو يناضل معاك، قول له انت خويا كون مناضل واجي وضحيت نتايا داك المرتب ديالك ولا شي حاجة. ما يقدرش، هو جاي خاسر الفلوس، خصو يرد فلوسه. كنتمنى الناس توعى بهذا الفيديو هذا، شرحنا غير بعض النقاط، وهاد المرة هادي بعدو من ما تبقاوش تحزبوا. حنا ما صالحناش نكونوا محزبين مع الاحزاب. راك كتشهد الزور اولد الناس، راه جاك شفار وجاك سكيري وصوتي عليه. علاش؟ لحقاش نتايا تابع داك الحزب. والغدا امام الله غتحاسب عليه. بعدوا من الاحزاب وما تثقوش بالبرامج ديالهم، غير الكذابه، وحطوا الناس في المستوى الا كنتو باغيين تصوتوا. اما حنايا في المغرب ما بقاش صالحه انتخابات. والدليل الملك كيخرج بالخطاب ديالو كيقول لكم صوتوا على الناس اللي يستاهلوا، جيبوا لنا الناس اللي يستحقوا، ماشي حتى التالي عاد كتنوضوا تبكيو. هو الملك خصو يدير لنا، خصو يحاكم هذاك، خصو يدير لهذاك، راك انت اللي صيفطتيه له، انت اللي صيفطتي له دوك الناس يحكموا. ادي الضريبة ديال دوك الناس، ديال داك التصويت ديالك. حنا ما صالحناش التصويت، غنخليو لهم في راسهم. واخا كتقيل تهضر وكتقيل تحاجي، دوك المراقه ما خلاونا ما نديرو في هاد البلاد. هادوك صحاب 4000 وصحاب نبوقرو في ديك 10 ايام الانتخابات. انت كتبوقر غير 10 ايام، اما هذاك كيبوقر 5 سنين. ديك فلوس كتسالى وما كتقدش تهضر في التالي، كتقدش تطالب بحقك، حقك ما كتقدش تطالب به، لحقاش تمشي عنده غتقول له خاصني وخاصني، غيقول لك اسكت انت كنتي خدام، خلصتك في الخدمة ديالك، دابا التزم الصمت، ما كتقدش تهضر. وكتخرجوا على البلاد وعلى المنطقة. حنا يا ليت يزيدوا لنا الناس بن سوده الحقيقيين اللي باغيين يخدموا، نقطعوا معاهم صنادلنا ونباتوا معاهم فايقين ونخدموا معاهم بدون مقابل. ولكن حنا خصنا يتهلاو لنا غير في المنطقة ديالنا، ديروا لنا جريدات فين يجلسوا وليدات الشعب، وليدات الناس. ها الناس جرده في بن سوده اللي حدا جامع المحسنين كلها تراب، ما كيلقاوش الناس كيجلسوا على التراب ساكن، كيجيبوا معاهم اللي كيجيب زريبيه ديالو صغيرة، اللي كيجيب واحد الكارطون. هادشي ما كتشوفوش، هادشي راه حرام عليكم، كتحملوا المسؤولية ديالكم. الا غتزيدوا زيدوا الناس اللي يستحقوا، الا ما زادوش الناس اللي يستحقوا ما تصوتوش، خليوها لهم خاوية، خليهم يديروا اللي بغاو. لما كيقول لك خويا الا ما صوتيش راهم كيطلعوا داكشي ديالهم، خليهم يطلعوا ديالهم. المهم انت ما تحمل المسؤولية وما تشهدش الزور. كنتمنى هذا ال message يكون وصل، وبالاخص لهاد المنطقة المحيط، لحقاش غيشوفوه بزاف د الناس. كنتمنى يوصل لاي دار في هاد المنطقة. يلا السلام عليكم، كنتمنى كلشي يكون على خير وبخير، ويبارطاجيو هاد الفيديو هذا، ماشي على حسب فلوس ولا شي حاجة، ما كاين لا فلوس لا والو، الحمد لله. راه ما غنوليوش لاباس علينا وتشوفوا الكاتكاتات. راني عارف البشر محساد ومكروه، الا شاف كيقول هذا راني غندير له ال buzz، راني لا بارطاجيتو راه غيولي لاباس عليه وغيتخلص. لا، حنا هادشي كنديرو في اليوتيوب باش يتوثق، باش يبقى، هذا هو الهدف ديالنا. كنتمنى يتبارطاجا هذا الفيديو باش يوصل لكل مغربي ومغربيه، باش يعرفوا الحقيقة ديال هاد الناس اللي كيضخوا على ولاد الشعب، واخا هما كيحسبوا راسهم قاريين اجازات، وكنشوفو كيغني داك ال disque ديال الحزب زعما تما راه حافظ وملتزم ومناضل، كي كيقول له راه ما كاين لا نضال ولا والو، غير الزاتي كيكذبوا عليكم بهذا الاسم مناضل. قول له هو يناضل، قول له ناضل معنا. المهم زيدوا الناس اللي يستحقوا، الا زادوا اللي يستحقوا حنا معاهم، ما زادوش المقاطعة. المقاطعة هي الحل الوحيد لهاد المنطقة هذه ولا المغرب كامل. كنتمنى الميساج يكون وصل. يلا السلام عليكم اصدقاء ديالي، كنتمنى كلشي يكون على خير وبخير. تهلاو لي في ريوسكم وقطع الله يدير الخير.